نتكلموا في الاقتصاد ولا جينا نفتح. عندما نسمع الوزير الشؤون الدينية يقول لك لا علم. سي الاخضري. المشكلة بهذا الاجراء قد اقصوا الشعب الجزائري من يعني أن يتدخل ليعين دولته اقتصاديا. لو اعتمدوا، عوض أن يعتمدوا القرض السندي، يعتمدوا التمويل المشاركاتي، وإحنا عندنا يعني في ديننا وفي كذا يعني السند المشاركاتي، المرابحة، المضاربة. شوف واش، اسمح لي، شوف واش يمنع، شوف اسمح لي واش يمنع، ترد عليا. شوف اسمح لي في هذه النقطة، هذه النقطة واش، لا ما تقطعنيش، خليني نوصل فكرة. تقطع فيا ما تكلمت انت ولا انا. احنا عندنا التمويل المشاركاتي، اما المشكلة عندنا تغنانت، فهمت، معزة ولو طارت. كل حاجه، اسمح لي، كل حاجة فيها ريحه، اسمع، فيها ريحه الاسلام يا سيدي يبدلوها. دير المشاركاتيه، دير المزارعه، دير المضاربه، دير المرابحه، كما فعلوا جيراننا في المغرب، في كل مكان. احنا بريطانيا سبقتنا ودارت بنك، اسمح لي، دارت بنك يعني يتعامل بالسندات الاسلامية. احنا في البلد كنا الأوائل اللي درنا بنك البركة في التسعينات. عوضا أن نتقدم، هذا هو حالنا اليوم. ما كانش حتى تنسيق بين وزارة المالية ووزارة.